السلام عليكم جميعا. اليوم محاضرتنا عن البروسيلا. الكونتنتس مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو البروسيلا جينس، هذا البكتيريا، الفيتشرز مالتها، الباثوجينيسيس والديزيزز اللي تسويه اللي هو البروسيلوسيس ديزيز، والتريتمنت اللي نعالج بيه البروسيلوسيس. فجينس فيتشرز ان جنرال نبدي بيها مال البروسيلا هي جرام نيجاتيف رودز. فبنسوي جرام ستيننج راح نشوفها مثل هاي الصورة، جرام نيجاتيف وشكلها رودز. هي فاكولتيتيف انتراسيلولار، يعني تعيش داخل بعض الخلايا، راح نتعرف عليها بعدين. كما هو الحال بالتي بي، عرفنا همين هي انتراسيلولار مايكرو اورجانيزم، فمعناها هاي همين وي كان ديديوس انه تسوي لنا جرانيولوميتس ريسبونس. بس راح نفرق الجرانيولوما اللي تسوي لنا اياها البروسيلوسيس عن اللي تسوي لنا اياها التي بي بعد شويه. وحنفرقها ايضا عن الجرانيولوما اللي تسوي لها الساركويدوسيس، راح نعرف شنو الساركويدوسيس بعدين، بس همين يسوي جرانيولوما. وبعدين هو هذا الزونوسيس، يعني زونوتيك ديزيز، او هذه مايكرو اورجانيزم او البكتيريا تنقل from animals to the humans. ممكن عايشه بالكاتلز مثل الكاوز، ممكن بالبيجز and unpasteurized milk and cheese، ممكن تنقل للهيومن. فهي zoonotic disease، يعني transmitted from the animals to the human. بعدين هي sensitive to the heat، oxidase positive تنطيني هذا الرياكشن، يعطيني color، ويورياز positive also مثل ما نشوف بهاي الصورة. نيجي على species of medical importance، كلش مهم نعرفها ونعرف شنو الريزرفوار مال كل وحدة. فأول species عندنا هو البروسيلا ميليننتس، اللي هو عايش بالجوتس والشيبس. عادة هذا نوعية الديزيز اللي يسوي، هذا هو الموست سيفير وان مال البروسيلوسيس، acute and severe disease اللي يسوي لها بروسيلا ميليننتس. هاي أول species. ثاني species بروسيلا أبورتس. أبورتس موجودة بالكاتل، بالكاو مثلا، اللي هو mild disease تسوي لي. بروسيلا سويس من اسمها سويس يعني سواين، موجودة بالبيجز، تسوي لي chronic disease chronic brucellosis. and بروسيلا كانس من اسمها كانس، موجودة بالدوغز، اللي هي تسوي لي mild disease. نجي على distinguishing features مال البروسيلا species، كلها راح نعتبرها واحد ونسولف بيها. هي عرفنا انه هي small gram negative roads، ما قلنا smalls، بس هسه نركز على هاي الكلمة. صح هي gram negative roads بس هي small. aerobic يعني تحتاج أكسجين to survive، مثل ما نشوف في هذا التيوب، هنا اكو أكسجين concentration عالي، بالقعر مال التيوب ماكو أكسجين، survive بالسيرفس مال هذا التيوب، فهي aerobic. وهي facultative intracellular، وعرفنا هذا شلون يفيدها بالباثوجينيسيس، وممكن حتى نشوفها تفيدنا بالدايجنوسيس. فقلنا انه هذه الانتراسيلر مثل التي بي، يعني اي انتراسيلر مايكرو اورجانيزم راح يسوي لي جرانيولوميتس ريسبونس، يعني سيل ميديتد اميونيتي يحتاج له، مو هيومرال ميديتد اميونيتي. يعني جرانيولوميتس ريسبونس ولونج تريتمنت. ليش؟ لانه هي مو التريتمنت اللي يوصل للسيرم وممكن يقتلها، هي موجوده انتراسيلرلي، فيحتاج لونج تريتمنت تايم. الجرانيولوما indistinguishable from those of sarcoidosis. الساركويدوسيس تسوي لي جرانيولوما، تختلف عن مال تي بي. مال تي بي كانت بيها central necrosis caseating necrosis cheesy like، يعني بالسنتر. هنا بالساركويدوسيس مثلا، اللي هو نوع من انواع الديزيز اللي ما له علاقه بالانفكشيوس، بس هم يسوي لي جرانيولوما. والبروسيلوسيس تسوي نون كاسييتنج جرانيولوميتس ريسبونس. هاي النقطه نخليها ببالنا. culture is hazardous، مثل الفرانسيسيلا، نوع من أنواع البكتيريا not very high yield for us، نتطرق لها إن شاء الله بعدين، بس هي أهم culture is hazard، فحتى نتذكرها إنه البروسيلوسيس الكالتشر مالته يخوف، ممكن يعني infect الميكروبيولوجيست for example. so it's hazardous. عرفنا هي zoonosis تجي من الانيمالز، ولذلك يستخدموها potential bioterrorism agent. شنو مواصفات البايوتيروريزم ايجنت؟ يعني إذا سامعين بالحرب البيولوجية، أسلحة الحرب البيولوجية، إنه it could kill mass number of people، اللي ممكن البروسيلا يسويها، و make them sick fast، يعني يمرض الناس بسرعة فيحققون انتصار أسرع. sensitive to the heat as you mentioned، و killed by milk pasteurization for 10 minutes at 60 Celsius centigrade. pasteurization of the milk will kill the brucella. وعرفنا هي oxidase positive and urease positive. بالنسبة للريزرفوار as we mentioned earlier،
بالdomestic livestock وحسب كل species عايشة بlivestock محددة. الترانسميشن مالتها قلنا بالunpasteurized dairy products مثل التشيز والملك. ممكن direct contact with animal اللي هو يشتغلون بالslaughter house. ممكن ذولا contacts ويا الcarcasses يعني dead animals. احتمال واحدة من عندهم infected with the brucella and will be transmitted to the slaughterhouse workers. عرفنا بروسيلا أبورتس موجودة بالكاتل، بروسيلا ميليننتس اللي هي تسوي لي severe and acute disease موجودة بالجوتس and sheep، البروسيلا كانس من اسمها موجودة بالدوغز، والسويس موجودة بالسواين. ممكن تنقل عن طريق الملك إذا كان unpasteurized، إذا كان slaughterhouse worker أو vet إذا كان بيطري، أو بالlaboratory accident لذلك قلنا الculture is hazard. regarding الباثوجينيسيس هي جرام نيجاتيف فهي عندها اندوتوكسين اكيد. هي facultative intracellular parasite او يعني بكتيريا، فممكن تسوي لي تقعد بيا سيلز قلنا نعرفها بعدين بريتيكولو اندوثيليال سيستم يعني بالسبلين بالليفر بالماكروفيجز هناك، وممكن تسوي لي سبتسيميا تفتر بالبلد. والجرانيولوميتس ريسبونس قلنا المهم اللي هي تختلف عن التي بي وتشبه الساركويدوسيس انه نون كاسييتنج سنتر. هذا مثل ما نشوف جرانيولوما ريسبونس ماكو بداخلها تشيزي نيكروسز. الديزيز اللي يسويه هو البروسيلوسيس إذا سامعين بالمالتا فيفر أو الأنديولانت فيفر. ليش سموه أنديولانت فيفر؟ لأنه تصعد وتنزل حرارة البيشنت within a day أو with the time مثل ما نشوف بهذا المخطط. فالفيفر up and down بهذا الكيرف. ممكن تسوي لي acute septicemia. الفيفر توصل من 37.7 إلى 40 سلسيوس. often in the evening تزيد الفيفر، فلذلك انديولنت يعني بالمورنينج تكون خفيفة، بالايفنينج تزيد. يسوي لي انفلونزا لايك سيمبتومز اللي هي ارثرالجيا، انوركسيا، مايالجيا، باك بين، ماليز، هيديك، ورايجرز due to the fever يعني. فمعناها not specific signs and symptoms اللي هي high influenza like symptoms. بيسوي profuse sweating from head to toe. profuse sweating قلنا هي تعيش بالريتيكولو اندوثيلال سيستم، فهي باثوميجالي ممكن تسوي لي. ممكن من complications مالتها تسوي لي orchitis فيسوي لي scrotal pain. ممكن تسوي osteomyelitis and cholecystitis can also occur. 50% of patients يشكون من dyspepsia، و incubation period مالتها نخليها بانه هي within a week يعني 1 to 6 week. فمعناها ياخذ وقت بين الانفكشن يعني الانفكشيوس اورجانيزم يدخل للبدي والديزيزز يبدي يظهر، يحتاج وقت within weeks. It's more common infects males. الليتنسي period قلنا احنا هي تعيش intracellularly، فمعناها latency periods مالتها ممكن as long as months يعني تطول شهور طويله. هي latent no signs and symptoms بس موجوده بالhuman being. ورا فتره تبدي تسوي لي signs والsymptoms والtrouble. Brucellosis is an important differential diagnosis of fever of unknown origin أو pyrexia of unknown origin. إذا سامعين بهذا المصطلح الفيفر of unknown origin بهواي differential diagnosis. ممكن واحدة من عندهم bacterial infection، ممكن viral infections، ممكن حتى malignancies، autoimmune diseases، وبعض المسلينيوس causes. واحدة من عندهم نخليها ببالنا هو الانديولنت فيفر أو البروسيلوسيس. ممكن ما يكون بس acute infection، ممكن البروسيلوسيس يكون بchronic stage may develop. patients may present with weakness, aches and low grade fever راح تقل عن ما acute and psychoneurotic symptoms يروح للبرين همينة. البرزنتيشنز طبعا تختلف إذا كان child عن إذا كان adult كبير أو old age. طبعا هو البرزنتيشن مال brucellosis يكون febrile illness لأنه من اسمها indolent fever that resembles typhoid but is less severe than typhoid fever. إذا كان البيشنت عنده young child فراح يصير عنده fever and acute monoarticular arthritis عادة الهيب or the knee. إذا كان old person فيصير عنده long lasting fever, depression and low back
or hip pain. فنميز بهاي الpresentations إذا كان عندي young child عن إذا كان عندي old age. Just keep it in mind. In the first stage of the disease, septicemia occur. إذا واحد صار عنده septicemia, that will lead to triad of undulant fever, septicemia يصير عنده sweating ويصير عنده migratory arthralgia and myalgia. فهاي الترايد خلينا نحفظها ونخليها ببالنا. إذا بالفيرست ستيج مال الديزيز، أول ما دخل الديزيز إذا صار septicemia فراح ينطيني هاي الترايد. طبعا السويتنج بفد كاركتر مميزة تشبه الويت هاي ريحتها، يعني smell مالتها like wet hay. physical signs اللي ممكن نشوفها it may affect many systems. واحدة من عندهم ال reticuloendothelial systems اللي هي الليمف نودز والسبلين. ممكن تسوي لي مثل ما نشوف هنا lymph nodes enlarged but then in the neck anterior cervical lymph nodes، وهنا نشوف السبلين مالتك enlarged. سبلين بادي من هنا وممتد لحد الرايت اليك فوسا واصل عبر الامبلايكس، فعنده هنا سبلينوميجالي. skeletal abnormalities ممكن يسوي arthritis، ممكن يسوي osteomyelitis و paravertebral osseous abscess ممكن يسوي spine spondylitis. وهسه راح نشوف فد radiological signs مهمة اللي هي بيدرو بونز sign. مجرد بس نخلي ببالنا هاي فد radiological sign ممكن نشوفها، مثل ما نشوف هنا السباين MRI نشوف هاي الفرتبرا شلون كولابس تعال جواها. ماكو داعي ندخل بتفاصيل شنو الكولابس، بس هي هاي الساين مهم نعرف اسمها بيدروس بونز ساين. تصير بالفرتبرال كولوم بسبب البروسيلوسيس، لأن البروسيلا ممكن انفكت الفرتبرا وتاكلها وتسوي لها كولابس. ممكن neurological signs and symptoms اللي نسميه neurobruscellosis usually as meningitis. ممكن يسوي stroke، ممكن يسوي لي ICH intracerebral hemorrhage. بالنسبة للجينيتال يورينري ديزيز شو تسوي؟ أوركايتس قلنا، أو تسوي إبيديديمو أوركايتس. اندوكاردايتس احتمال 1% من البيشنتس اللي عندهم بروسيلوسيس يصير عندهم اندوكاردايتس. هيباتيك أبسس هي هذه مهمة ونوعا ما كومن، يصير عند البيشنت رايت upper quadrant abdominal pain مثل ما نشوف هنا بهذا السيتي، هذا abdomen السيتي، نشوف هذا الليفر، نشوف هاي الأروز اللي تأشر على فد abscesses هنا. إذا صار ويا right upper quadrant pain وصار عنده jaundice بنفس الوقت فمعناه هذا indicates hepatic abscess maybe. طبعا راح يصير عنده systemic toxicity و persistently elevated liver enzymes، يعني يصير عنده jaundice و elevated liver enzymes. هذا indicate hepatic abscess due to brucellosis. بالنسبة للdiagnosis الكلتشر قلنا is hazardous، بس ممكن يسوي على التي اس بي اللي هو تريبتيكيز soy broth. البروث اللي هو يكون not solid media، يكون fluid media. ممكن نسوي serum agglutination test إذا التايتر مالتي زاد 4 أضعاف. ممكن antibody against البروسيلا اللي هذا كلش مهم نعرف اسمه الروز بنغال، ونعرف الميكانيزم مال هذا الدايجنوستيك procedure. بالنسبة للروز بنغال هي همين serial dilution اللي هو يعني antibody against البروسيلا. راح نكشف عنها إذا كان التايتر مالتها أكثر من 1 إلى 160 أو بعض الريفرنسز يقول أكثر من 1 إلى 80، هذا considered positive. ممكن ناخذ بون مارو aspiration، راح نشوف الجرانيولوما non caseating granuloma. والبي سي ار طبعا هو indicates الدي ان اي ويحدد لي اذا كان بوزيتيف فمعناها عنده البروسيلا انفكشن. الروز بنغال اكو سلايد اجلوتينيشن تيست مثل ما نشوفه هنا، هذا سلايد خالين عليه قطرات من الدم او السيروم مال البيشنت وضايفين عليه الماده، ودا نشوف هنا صار اجلوتينيشن معناها هذا التيست بوزيتيف. الاجلوتينيشن تيست او الروز بنغال هو detection of IgG antibodies. فالفكره انه نعرف الاي جي جي antibodies اذا كانت موجوده بالسيروم مال البيشنت راح نكشف عليها. serial tube dilution نسوي، وقلنا بعض الريفرنسز تقول اكثر من 1 إلى 80 indicate active infection. ما نريد ندوخ بتفاصيل هذا التيست والفولس بوزيتيف والفولس نيجاتيف، بس المهم نعرف انه بي فولس بوزيتيف ولا اسبابه وبي فولس نيجاتيف وهم الى اسبابه.
بس بالنسبة إلنا يعتبر rapid test slide type agglutination assay و used often as screening test مو confirmatory test. ليش؟ لأنه بي false positive و بي false negative. ممكن detects 95% of acute infections. Echo tube agglutination test أو TAT اختصاره and recently Brucella microagglutination test BMAT. ناخذ فكرة سريعة عنهم مو كلش high yield. هذا detects antibodies للبروسيلا species نفس الفكرة. A single titer of 1 ل 320 or a four-fold rise in titer is needed to support diagnosis of acute infection. إذا عندي persistently elevated IgG titers أو second rise صار عندي بال IgG هذا indicate chronic or relapsed infection. أكيد إذا IgG عندي عالي بدال IgM فمعناها هاي وصلت مرحلة chronicity of disease. بالنسبة للdefinite diagnosis راح يشوف عندي fever of undulating pattern. هاي كلش مهمة الفكرة إنه بالمورنينج يكون الفيفر قليلة تبدي تصعد درجة الحرارة بالإيفنينج وترجع تنزل وتصعد فهذه هي الانديوليتنج فيفر يعني تصعد وتنزل اللي هي مالتا فيفر اللي هو brucellosis disease. ممكن associated with musculoskeletal symptoms عرفنا شو تسوي بالسباين و hepatosplenomegaly مثل ما شفنا السبلين أو الليمف نودز ممكن الليمفادينوباثي تصير بها. differential diagnosis للبروسيلوسيس اللي هو التايفويد فيفر قلنا الفيفر مالته تشبه التايفويد بس is less severe. وممكن التيبركلوسيس إذا tuberculosis with osteomyelitis or septic arthritis همين ممكن يعني نشك به كتيبركلوسيس بس عرفنا إنه الجرانيولوما مالتهم تختلف. لذلك إذا شفناها non causing granuloma معناها هذه تي بي العفو بروسيلا بس إذا كانت central necrosis مالتها cheesy like فهي تي بي most likely. و other causes of fever of unknown origin or pyrexia of unknown origin اللي عددناها قبل شوية بصورة سريعة. هذا هو differential diagnosis for brucellosis. بعد نحكي عن brucellosis أو نعيد بصورة مختلفة هو fever rise in the evening and okay in the day flu-like symptoms الديزيز اللي يسوي لي indolent fever أو المالتا fever sequelae عندي granulomatous hepatitis ممكن يصير وعرفنا شنو الساينز اللي ممكن تصير arthritis ممكن تصير بالهاند spondylitis تصير بالسباين anemia leukopenia thrombocytopenia يعني pancytopenia هاي نسميها bone marrow suppression ممكن نسوي meningitis بالبرين ممكن نسوي uveitis أو optic neuritis endocarditis همينة ممكن and neurobruscellosis بالبرين ممكن نسوي miscarriage إذا كانت pregnant female. بالنسبة للتريتمنت اوبشنز اللي عندنا نخلي هاي 3 اوبشنات ببالنا. اذا كان عندي adults فممكن نستخدم الريفامبين ما ننسى الريفامبين اللي هو نفس الدراج استخدمناه ب one drug of the treatment regimen of TB الريفامبين هنا والدوكسيسايكلين كبسول نستخدمه minimum 6 weeks بالنسبة للادلت واذا كان children فالريفامبين نبقى به نستخدمه وكوترايمكسازول. هسه عندي حالات معينة التريتمنتس ممكن يختلف بيها أو نضيف شيء أو نسحب شيء من التريتمنت ريجيمن اللي حكيناه قبل شوية. إذا كان عندي adults with non-localized disease ممكن نستخدم دوكسيسايكلين وممكن واجنتامايسين أو ستريبتومايسين أو ممكن نستخدم الدوكسيسايكلين والريفامبيسين اللي هو تابع للريفامبين. ممكن إذا كان واحد عنده بون ديزيز فنستخدم دوكسيسايكلين والريفامبيسين زائدا جنتامايسين فهنا ضفنا الجنتامايسين بالبون ديزيز مثلا أو نستخدم سيبروفلوكساسين ويا الريفامبيسين. نلاحظ أنه الريفامبيسين هو راح يبقى المين بلاير بالتريتمنت. بحالة النيوروبروسيلوسيس ممكن نستخدم دوكسيسايكلين نفسه ريفامبيسين نفسه وهنا نستخدم سيفترياكزون. إذا تتذكرون قلنا المننجايتس عادة نعالجها بالسيفترياكزون. اندوكاردايتس عادة يحتاج سيرجري والانتيبايوتكس هم الدوكسيسايكلين ريفامبيسين كوترايمكسازول جنتامايسين. بحالة البريجننسي نبقى نستخدم ريفامبيسين والكوترايمكسازول. بس caution in the last week of pregnancy ممكن يسوي displacement هاي الدراجز للبيليروبين من الألبومين من البروتينز وهذا راح يزيد البيليروبين and risk for kernicterus of the fetus. كرنكتينس اللي هو البيليروبين راح يصعد بالفيتس
ويعبر ال blood brain barrier ويسوي permanent brain damage. الhigh risk people المفروض عرفناهم اللي يشتغلون ويا الanimals بالslaughter house وبالvets الveterinarians والميليتري ممكن همين ينصابون. فالprevention مالتي ممكن vaccination للcattle pasteurization of the milk هاي كلش مهم. وللمخالطين نسميهم هو rifampin والdoxycycline for 3 to 6 weeks حتى يكونون نيجاتيف من الإصابة. فأذكار معينة نخليها ببالنا عن الزونوتيك أورجانيزمز، يعني من هم الزونوتيك أورجانيزمز اللي أخذناهم هسه مثلا البروسيلا، أكو باسيلس أنتراكس ماخذية قبل، أكو بكتيريا اسمها ليستيريا مونوسايتوجينز، سالمونيلا انتراتيدس إذا نتذكرها، كامبيلوباكتر جوجني، كلاميدوفيل سيتاسي، فرانسيسيلا تولارنسس، اليرسينيا بيستس. فهي هذه مجموعة من الزونوتيك أورجانيزمز مجرد نخليها ببالنا. Let's recap اللي حكيناه عن البروسيلا species، البروسيلوسيس أو نسميها الأنديولنت فيفر. نركز على الأنديولنت، هاي اليو ان راح تفيدنا بعدين. Patients with acute septicemia presented، وعرفنا شنو الساينز الترايد مال acute septicemia. Exposure to animals or unpasteurized dairy اللي هي هاي الفكرة اللي هي الأنديولنت فيفر تسويها unpasteurized dairy. مهم نخليها ببالنا هذا، خلينا نقول نيمونيك. ما ننسى انه الحليب الغير مبستر ممكن يسوي لي بروسيلوسيس. بالنسبة لليو اس اكو مناطق معينة مثل كاليفورنيا وتكساس او الترافل تو مكسيكو ممكن يجيب وياه بروسيلوسيس. هذا مخطط على الجرام نيجاتيف روتس والسبايرو شيتس راح ناخذها ان شاء الله بالايام الجايه. نعرف انه هي ايروبيك البروسيلا سبيشيز وهاي مين هاي بوينتس اباوت ات. نجي ناخذ 3 اسئله بالنهايه. question 1. Your patient is a 30-year-old woman who reports that she has had intermittent fever of 102 Fahrenheit, sweating and fatigue for the past month or so. She has lost her appetite and has lost about 10 pounds in that period. She enjoys eating unpasteurized goat cheese. On examination, hepatosplenomegaly is detected. A blood count reveals pancytopenia. Which one of the following bacteria is most likely cause of this infection? Which one do you think? It should be Brucella melinentis. طبعا البيشنت اللي حكت هي عندها intermittent fever، يعني تروح وتجي عبر ال 102. طبعا هي المفروض جو ال 100 الفahrenheit، يعني خلينا نقول جو ال 38 جو 39 بالسيليزيوس. عندها sweating and fatigue for the past month or so، صار لها أكثر من شهر تقريبا. lost appetite and يعني صار عندها dyspepsia خلينا نقول، and lost weight also. وهي تاكل unpasteurized goat cheese. بالexamination hepatosplenomegaly يعني reticular endothelial system is involved، blood count pancytopenia يعني anemia، leukopenia وthrombocytopenia معناها pancytopenia قلنا bone marrow depression. فهاي Brucella melinentis ممكن تسويها كلها. Question 2. Regarding question 1 case, which is the incorrect feature of the infecting microorganism? يعني البروسيلا. Which one do you think? It should be A, urease negative، لأنه هي عرفنا هي urease positive. Question 3. A 51 years old male man presenting with fever for 1 month that was associated with night sweating. Then he started to develop unilateral knee joint pain, swelling, and tenderness. He received different broad-spectrum antibiotics with no improvement. He works at shoe factory. Which of the following is correct? Which one of the following do you think? مثل ما نشوف بهاي الصورة عند الرايت knee inflamed شكلها، وده يقول إنه unilateral knee joint pain, painful also, swelling and tenderness. ما ننسى إنه يشتغل بالشو فاكتوري، يعني ويا جلود الحيوانات، ممكن أحذية تصنع من الجلود، فمعناها هو at risk also. فالجواب الصحيح هو rifampin and doxycycline minimum 6 weeks is how to treat this patient. And thank you.